عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبوش أو عبوش 77 جيمز، معكم فيديو جديد. وهذا المقطع تحدي الحلاو الحامض. اللي يفوز في هذا الحلاو ما له عقاب، واللي يفوز الثاني بعد ما له عقاب. وهذا التحدي، والخسران راح يشرب عصير طماطم، وهذا هو العصير الطماطم. ويشرب كله، يشرب كامل إذا ما عصير طماطم. إذا ما شربه راح نخلي له عقاب ثاني. وخلوكم مع نزيد المقطع. عصير طماطم. نزيد عصير. ونعتذر على السحبة، ونعتذر عن السحبة. ويلا خلوا عزوز 3-5 كيس. نجي هذا حق عبد العزيز 5 كيس. 3 كل واحد خلوهم بس ارجعوا شوي عشان كل واحد مو ثلاث. واحدة أول شيء. ارجع أنت وين؟ ترى صور عشان شباب المباراة. يلا دقيقة بس دقيقة. فكوها الحين دقيقة. لا حد ياكل بس فكوا حد ياكل والله. هذا هو الحلاوة الحامض. حامض مرة مكسور شكل واحد. وقف العنب. لا لسه حامض. يلا فك السرعة وكذا واحد فك كذا. نبدأ ترى. يلا خلاص 1 2 3. مقطع خلص الأولى. الثانية الحمد. بالضبط. وقف خلصت الثلاثة دي. شوي. وهذا نوقف المقطع شوي. والحامض بس خلاص ونجي. نسحب عبد العزيز. حتى انا شوف انا هو انسحب خلاص. طبعا بكمل. حامض ما ينزل يا لا ما يضحك. سامحني. عبد العزيز انا صوته مو كله. اي وين كله وين؟ مو كله لسه شوي. كام لا كام
واحد. واحد. اثنين ثلاثة. عموما لا تنسى اللايك واشتراك واشبك القناة. اشكم طيبين، مع السلامة. طبعا قناة عبوش تحب الديسكريبشن. لا بالديسكريبشن شوفوا. صح الفيلم يا عيال حطوا لايك عليه في قناتي انا. هذه حق قناتي انا فتحت بالديسكريبشن. لا تنسوا اللايك واشتراك واشبك القناة. اشكم تبغى طيبين. عبوش تبغى المقطع يوصل كم لايك؟ 22. اشكم طيبين. قدها وقدود. اشكم طيبين، مع السلام.